السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناه فاتحه شانيل. اليوم ان شاء الله كيف ما تشوفوا في البدايه غنقدم لكم اقتراح هكا سويس رول او كيك رولي بطريقه جد مبسطه وسهله، تخليكم ديروه في الدار بلا ما تشريوه هكا من محلات تجاريه وبالطريقه جد سهله. اول حاجه البنات نوريكم الطريقه باش نخدم هاد الكيك رولي. خديت هنا 5 ديال البيضات. غادي نفرق الصفر على الابيض باش غادي نخدم الابيض بوحدو وغادي نخدم الصفر بوحدو. غادي نفرقهم وغادي ناخذ الطراب الكهربائي، غادي نطرب الابيض حتى يولي فحال الثلج، والصفر غادي نطربوه حتى هو نديرو مع السنيده، وغادي ندير مع فانيا، وغادي ندير واحد نص كاس ديال الحليب وساشيه ديال الفاني، وغادي ندير الخماره ديال الحلوى. ما غاديش ندير خماره كامله، دايره 8 غرام، نخلي منها شويه. صافي، وغادي نزيد واحد الكاس ديال العنبه ديال الفورص. هذه هي الطريقه البنات، طريقه جد مبسطه وسهله. بالنسبه لداك الكاس ديال السكر سنيده البنات قسمته على النص. النص هو اللي طلعت به البيض ديال البيض، ولين البيض ديال البيض منين تتحسوا به بدا يطلع عاد تزيدوا فيه السكر سنيده. الا درتوه من الاولى ما غيطلعش لكم مزيان. النص الاخر اللي بقى درتو مع الصفر ديال البيض حتى هو طربته بالطراب الكهربائي. ضفت لي واحد شويه ديال الزيت، واحد نص كاس ديال الزيت، وضفت لي نص كاس ديال الحليب او كاس ديال العنبه، وضفت لي ديك الخماره ما عمراش ما درتهاش كامله. صافي، وانا تنضيف المكونات وتنطلع بالطراب. صافي، وضفت الفورص، كاس ديال العنبه ديال الفورص. صافي البنات، منين كملت صافي حيدت الطراب من يدي وبديت تنضيف ديك البيض ديال البيض وتنحرك يعني بشكل دائري. تنحرك في اتجاه واحد. صافي البنات، وهذه هي لاجينواز ديالي. تجي هكا خفيفه، تجي زوينه. وهذه هي الطريقه الصحيحه ديال لاجينواز. هذه اسهل طريقه وبمكونات بسيطه. تطلع لاجينواز واعره. صافي، هنا خديت واحد المود ديال الفران على شكل هكا يعني مربع، ودرت فيه هذيك البابي كويسون، ودرت هذيك لاجينواز ديالي وغادي نبسطها على القياس او الحجم ديال هذاك المول، وندخلها الفران. ما تاخذش الوقت، دغيا فيت في حتى تطيب. صافي البنات، منين طابت شديتها هكا، درتها على شكل رولي وبهذاك البابي كويسو ديالها، وغادي نخليها ترتاح وتاخذ ليا داك الشكل ديال الرولي. من بعد البنات خديت نفس الطريقه وبنفس المكونات، درت نفس لاجينواز اللي شاركت معكم في الاول، غير هو هاد لاجينواز درت فيها الكاكاو المر باش تجيني هكا نوار. نفس المكونات البنات، نفس الطريقه، ما كاين حتى شي فرق بين هاد لاجينواز ولا جينواز الاخرى، غير هي منين طلعت الصفرت البيض مع دوك المكونات، مع السكر السنيده والحليب والزيت والفاني وديك الخماره والفورص. ضفت ليهم واحد 2 معالق كبار ديال الكاكاو. نفس الشكل بسطتها يعني هكا في المول ديال الفرن على شكل هكا مربع، وحتى يبداو راه ندخلها الفرن. وصافي ان شاء الله. انا درت 2 حلوات اون ميم طون باش هكا يعني نوريكم يعني 2 اشكال مختلفه من هذا الرولي، ونرجع معكم ان شاء الله باش نكمل معكم الطريقه. دابا غادي ندوز نطلع ليا لاكريم. بالنسبه لاكريم لاكريم فريش او لاكريم اللي غادي ديروا في هاد الرولي، عندكم 2 اقتراحات: اما ديروا لاموس وتطلعوها، اما ديروا هاد هولالا. انا وليت نخدم بهاد هولالا. علاش البنات؟ تناخذها ب 23 درهم كبيره فيها اطرو، وتنخدمها على بزاف ديال المرات وتتبقى في الثلاجه تتصبر. كنت درت بها الحلوى اللي قبل شاركت معكم في ديك لا فيديو السابق، ودابا درتها في هاد الرولي. دغيا البنات مع بارده دغيا طلعت كيف ما شفتوا. طلعتها بلا سكر بلا حتى شي حاجه، فيها واحد الحلاوه زوينه وما حلوش بزاف،
وانا ما بغيتش نيت الحلوه تجيني حلوه بزاف. صافي هنا خديت هذيك الجينواز الاولى، فرش في دهنتها بديك لا كريم فريش، وخديت هذوك لي سوريز الحمرين وقطعتهم هكا طريفات صغار ودرتهم فيها وصافي. وغادي ندروا لي الحلوه ديالي. سهله البنات، غادي نديروا ليها هي اصلا راه شدات يعني هذاك لا فورم ديال اللي درت في الاول. قبل ما ندير فيها ديك لا كريم البنات نسيت ما صورتش لكم، راني سقيتها. سقيتها غير بشويه ديال الماء، كنت درت فيه شويه ديال طريف ديال الليمون، حتى هذاك عطاه واحد المذاق زوين. من بعد خديت لا جينواز الثانيه النوار وصافي طابت حتى هي ودرتها كروليته باش تاخذ ليا لا فورم، وغادي ندوز حتى هي باش نخدمها. بالنسبه لهذه كولار اللي درت لا كريم فريش، غادي نقسمها على جوج. النص نخليه بيض باش ندير به هاد الحلوه الاولى، والنص غادي ندير فيه هكا كاكاو المون باش غادي يجيني نوار باش غادي نديرو في الحلوه الثانيه. صافي هنا غادي نبدا ندير الحلوه ديالي بطريقه جد بسيطه البنات. غادي نبسط هاد لا كريم فريش وغادي نقاد في هاد الحلوه الاولى، وغادي نزوقها. نتوما تتزوقوها وتتزينوها يعني على حسب الاختيار ديالكم. انا عطيتكم غير مقترح وانتم تتزينوها كيف ما بغيتوا. غادي نزينها معكم وان شاء الله باش نمشيو نزينوا الحلوه الثانيه. من بعد ما دهنتها كامله بديك الكريم فريش وفي الاخير قاديتها ودرتها بالفرشه هكا باش تعطينا كتموجات. صافي درت فيها شكلاط فيرميسيل نوار كيف ما تشوفوا، ودرت فيها دي سوغيز هكا على هذا الشكل هكا، وحتى من الجناب ديالها درت فيها لا كريم فريش. صافي من بعد البنات ناخذ لا جينواز الثانيه كيف ما تشوفوا وندوز حتى هي نزينها. بالنسبه للاجينواز الثانيه او الحلوه الثانيه دهنتها هكا بلا كريم فريش، درت فيها شوكولا نوار. صافي وغادي نتاي نفس الطريقه نروليها وصافي غادي ندوز باش نزينها. حتى هي لا ميم شوز غادي ندهنها بديك لا كريم فريش من الفوق. صافي ونزوقها نزينها وغادي ندوب الشوكولاط حمام في بالماري وغادي نزينها بالفوق. المهم زينتها بالطريقه ديالي بالاختيار ديالي. صافي و انا ما بغيتش نخليها هكا، بغيت ندير فيها الشوكولاط هكا الفوق باش نخلفها على الرولي الاولى اللي درت اللي درتها هكا بيضاء. بغيت نخالف يعني الشكل هكا تكون وحده ديال الشكلاط ووحده عاديه. صافي هنا دهنتها وغادي نبدا نقاد من الجوانب مزيان باش ما تبقى هكا مقاده يعني ومزيونه. صافي وغادي ندوز ندير الشكلاط ديالي. غادي ندوب الشكلاط وغادي نحاول نغطيها بالشكلاط يعني من كلها نغطيها بالشكلاط، ما نخلي فيها يعني شي حاجه تتبان. بالنسبه للشوكولا البنات باش يجيكم هكا يعني كحل زوين غادي ديروه مع شويه ديال الحليب صافي وديروه فوق من النار. دوبو صافي. جيت انا هنا دهنتها كامله بالشوكلاط وغادي نزينها غير بالشوكلاط نيت. بالنسبه للتزيين غادي ناخذ الشوكولاط نيت هكا اللي دايب، وخديت هنا هاد المول هكا يعني قلبته ومسحته مزيان وصافي درت فيه هاد الشوكولاط غنبسطو فيه وصافي وغادي نخليه يبرد وهو اللي غادي نزين بيه من الفوق. دغيا تيبرد وغادي غير هكا نقطعو ونزين بيه هكا باش يبقى ليا هكا طريفات هكا خرقاق و ميم طون هكا يعني نقطعو على شكل عشوائي باش نزين فيه هكا يعني الشكل ديالو. وصافي هذا هو التزيين ديالي. هادشي باش غادي نزين. دابا غادي ندوز من بعد ما يعني ما بردت ليا هذيك القطعه ديال الشوكولاته ندز هكا زينت من الفوق هكا بالشوكولاط، نعطيها غير واحد الشكيله هكا هكا تموجات او خطوطه. صافي وغادي ندوز نزين بداك الشوكولاط اللي درت خليته يبرد قطعته هكا طريفات رقاق وغادي نزين به. صافي هنا غادي نزينها وغادي ان شاء الله ندوزو باش
نخليكم هنا وندوزو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد الحليوات كيف جاو. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحليوات ديالي. حليوات بساط ساهلين ومقادير جد بسيطه وسهله وما تيشد ما يعني ما ماشي يعني شي حاجه معقده في يعني ساهلين باش تصيبوهم في الديور ديالكم في حين الا بغيتو تشروهم هكا يعني من البلايص اللي تيتباعوا فيهم تتلقاوهم غاليين. الثمن ديالهم غاليين، تيطلعوا على البنات في الدار تيطلعوا رخاص وتيطلعوا زوينين وشي حاجه ديال الدار. هكا تتكون احسن. بالنسبه لهذيك الحلوى رولي درت فيها السيجار، زينتها هكا بالسيجار وبهذيك القطعه ديال الشوكولاته، والاخرى درت فيها هكا لي سوغيز. جا المنظر ديالهم زوين وجا يعني المنظر ديالهم رائع. نتمنى ان شاء الله انهم يعجبوكم. علاش لا حتى نتوما ديروهم هكا يعني لوليداتكم وشي حاجه ديال الدار احسن من ديال الزنقه. وهكا يعني المناسبات اي مناسبه يعني ما نضطروش ان نشريهم من الزنقه، من الاحسن نديرهم هكا في الديور ديالنا. كيف ما شفتوا لا جينواز راه سهله، درتها لكم بطريقه جد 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 مبسطه، ما تحتاج كاع شي تعقيد وصافي. وهذا الشكل النهائي نقطع معكم تشوفوهم. وجو الصراحه هشاش وجو تيحمقوا جو رائعين. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله انه يعجبكم وهاد الاقتراحات تنال الاعجاب ديالكم وتستافدوا من هذا الاقتراح اللي هو الاقتراح ديال السويسرول او كيكرولي اللي تيحمقوا عليه الصغار والكبار وتيكون صراحه خفيف حتى في الماكله ديالو. نخليكم هنا، ما تنسونيش من لايكات وما تنسونيش من التعليق الزوينه ديالكم اللي بها يعني نستمر وبها يعني التعليق اللي تتحفزنا وتتخلينا نستمروا في هذا اليوتيوب. ان شاء الله. واللي غادي يشوف القناه ديالي لاول مره ان شاء الله نتمنى انه يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. ونخليكم هنا ونقول لكم ما تنسونيش من خالص الدعاء واحبكم في الله ونقول لكم فرجه ممتعه. الى اللقاء.